بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله ولا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم افتح مسامع قلبي لذكرك وارزقني طاعتك وطاعة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعملا بكتابك واتباعا لسنة نبيك. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك أبدا حتى ألقاك، واسعدني بتقواك ولا تشطني بمعصيتك. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، ومن علينا بإصلاح عيوبنا، واجعل التقوى زادنا، وفي طاعتك اجتهادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا. واختم بالسعادة والرضوان أجالنا يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله ولا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم افتح مسامع قلبي لذكرك وارزقني طاعتك وطاعة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعملا بكتابك واتباعا لسنة نبيك. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك أبدا حتى ألقاك، واسعدني بتقواك ولا تشطني بمعصيتك. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، ومن علينا بإصلاح عيوبنا، واجعل التقوى زادنا، وفي طاعتك اجتهادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا.
واختم بالسعادة والرضوان أجالنا يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده. لا إله إلا الله ولا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم افتح مسامع قلبي لذكرك وارزقني طاعتك وطاعة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعملا بكتابك واتباعا لسنة نبيك. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك أبدا حتى ألقاك، واسعدني بتقواك ولا تشطني بمعصيتك. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، ومن علينا بإصلاح عيوبنا، واجعل التقوى زادنا، وفي طاعتك اجتهادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا. واختم بالسعادة والرضوان أجالنا يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده. لا إله إلا الله ولا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم افتح مسامع قلبي لذكرك وارزقني طاعتك وطاعة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعملا بكتابك واتباعا لسنة نبيك. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك أبدا حتى ألقاك، واسعدني بتقواك ولا تشطني بمعصيتك. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، ومن علينا بإصلاح عيوبنا، واجعل التقوى زادنا،
وفي طاعتك اجتهادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا. واختم بالسعادة والرضوان أجالنا يا أرحم الراحمين.